السلام عليكم، أنا فتحي الواسطي، نشكر جمعية قدماء الترجي الرياضي التونسي في المناسبة هذه. نشكركم برشا وبارك الله فيكم اللي تفقدتونا وتفكرتونا، واحنا زاد ما نساوش فضل الترجي الرياضي التونسي علينا والأولمبي الباجي كيف كيف، فهمت. أنا مشيت الترجي الرياضي التونسي عام 80، تحصلت على بطولة championnat 82 مع سي حميد الذيب، الله يرحمهم الكل، وبارك الله فيكم، وان شاء الله مناسبات ذكريات حلوة برشا، ونشكركم ونشكر مرحبا بكم في باجة وبارك الله فيكم. أنا كمال السلطاني اللي معناها واحد عمره ما ينسى فضل الترجي الرياضي التونسي ولا فضل الأولمبي الباجي، هما الفضل باش احنا وصلنا، باش معناها واحد تعرف والا خذا اسم والا فهمت، هذا الكل يرجع ديما الفضل للترجي والباجي، هذوما الجمعيات ومن اكبر الجمعيات والحمد لله اللي معناها خلينا فاهم ذكريات باهي. بالطبع دراهم الامة اللي واحد يدور مسقط الراس d'origine، اي احنا كل واحد كي ترجع وتحلالك كل واحد منين جاي، اما اللي جمعتنا الكل هي الاولمبي الباجي والترجي الرياضي التونسي بالطبع، ومشكورين معناها اللي تفكرونا، وهذيك احسن حاجة اللي الكسب اللي واحد يكسبه انه معناها ما تنساش وما تطيشش وما تمشيش، وان شاء الله ديما الاولمبي الباجي لقدام والترجي الرياضي لقدام، ومن حسن الى احسن، وبالطبع الكره التونسية خويا، وبارك الله فيك. السلام عليكم، انا بشير بوحلاب، لاعب كنت في ستيل جرزونه، خذتني الترجي الرياضي التونسي، من الترجي التونسي خذتني الاولمبي الباجي باش لعبت كذا جمعيات هذوما، هزيت مع عام 85 مع الترجي الرياضي التونسي championnat مع ماريلدو، ولعبت في 6 سنين في الاولمبي الباجي، وكمش اولمبي الباجي والترجي الرياضي التونسي وستيل جرزونه، يعني من ما تكرمش هكا voilà هذيك، ومشكورين وان شاء الله من الحسن للاحسن.